نوضوا الهلع بين المغاربة بال fake news، الاخبار الكاذبه، وقالوا لهم الا عندكم شي كاش مخبي تحت الجليجه، الا ما دخلتيش للبنكه قبل من 31 ديسمبر غتخلص عليه في 2025 37% ديال الضريبه. وهادشي كله كذوب، هادشي كله ما كاينش. الدولة تتفرض الضريبة على الارباح اللي ملزوم فيها تخلص عليها الضريبه. الا عندك شي تجارة تتربح منها الفلوس وما خلصتيش عليه ديك 5% اللي انت ملزوم بها، الا دخلت 2025 غادي توصل يعني العقوبة ديالك لانك غتخلص 37%. ماشي الا جامع فليسات ديال الورث، ماشي الا راجلك عطاك فليسات وخزناهم الصداق ديالك، ماشي الا بعتي ارض وانت خازن فلوسها، خبيهم تحت الجليجه ولا خبيهم فاش ما بغيتي. ما عندش حق الدولة ابدا تقول للمواطن شنو يدير بفلوسو ولا بزز يحطهم في البنكه، ما عندش الحق. فهمتوا؟